واش la team، j'espère كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في nouvel épisode، وباقي مكملين في la série ديال développement personnel. رمضان كريم la team، الله يدخل لكم ان شاء الله بالصحة والعافية وصيام مقبول. كيف ما كتعرفوا العشرين وكتسمعوا، كاينه واحد المقولة اللي كتقول لك: فياق بكري بالذهب مشري. ولكن علاء كيقول لكم: من ربح صباحه ربح يومه. ماشي المهم هو تفيق بكري، المهم شنو غدير في الصباح ديالك. السوايع الاولى من الصباح هي اللي كتحكم على النهار ديالك، واش غادي يدوز مزيان ولا ما غاديش يدوز مزيان. داكشي علاش اليوم la team غادي نحاول نبارطاجي معكم خمسة ديال les astuces، خمسة ديال les conseils، ولا خمسة ديال القوالب اللي تقدروا تابليكيهم في النهار ديالكم، وخصوصا في الصباح، باش دوزوا la journée لوز. قبل نبداو la team الفيديو، شوية ديال support، des likes، des commentaires زوينين و les subscribe، و let's go baby سكو. اول astuce واول تقوليبه نقدروا نبداو بها النهار ديالنا هي une fois تفيق من المانطا، حاول تقصد ليا الدوش وضربها بشي تدويشه بما بارد، واخا غير 2 دقائق. المهم ماشي هو دوز اطول مده في الماء بارد، المهم هو تفيق وتحيد منك ديك الحلاوة انك ترجع للمانطا وتولي عاجز ومضيع النهار ديالك ومضيع الصباح ديالك في والو. ولكن هادشي à condition الا كنتي قادر وما كان عندك شي مشكل صحي. الا كان عندك شي مشكل صحي وما قادرش انك دوز في بارد واحد المدة ديال 2 دقائق حتى ل5 دقائق، حاول انك ترومبلاسيها بانك مع تفيق شرب شي كاس الماء بارد ولا غسل وجهك بالماء بارد. الماء بارد غادي يحاول انه يفيقك ويعطيك la motivation ويعطيك واحد l'énergie لانك تاتاكي النهار ديالك بواحد الطريقة اللي ما يمكنش. ثاني astuce واهم conseil كاينه في هاد la vidéo: حاول تبروغرامي لي ال réveil ديالك مع الوقيته ديال الفجر. حاول انك تفيق وصلي الفجر في الجامع، ولا كنتي ما قادرش تصلي في الجامع بشي اسباب، مثلا البرد ولا مثلا عجزتي تخرج للجامع ولا بعيد عليك ولا شي plan بحال هكا، صلي في الدار. ولكن اهم حاجة واظب على صلاة الفجر، راه الاجر ديالها و la différence اللي غدير لك في حياتك ملي غتكون مواظب على صلاة الفجر راه شي حاجة لوز. ثالث نصيحة واللي غادي نعطيك في هاد la vidéo، اللي ما تنساهاش وديما ديرها في بالك وعندك please عندك تعجز عليها: ضروري تدخل ليا في الصباح ديالك شوية ديال l'entraînement، واحد 10 minutes، 15 minutes ال maximum كاع. الا كنتي كتعجز ولا كنتي ما قادرش ولا ما عندكش الوقت، 15 minutes تقدر دير فيها بزاف ديال les activités: شوية ديال la marche، شوية ديال الحبل، traction، les abdos، تبوجي le corps ديالك. الاهم حاجة هو انك منين تفيق تكون actif وتاتاكي النهار ديالك بواحد l'énergie يا سلام. quatrième conseil وقبل الاخيره، وهذه غادي تعاونك في ال côté الروحاني ديالك. الا كنتي غادي للخدمة ولا غادي للقرايه ولا عندك شي غرض، ما فيها باس انك تبدا الصباح ديالك بالصدقه. هز واحد شوية ديال الفلوس، كيما كان، شحال ما كان، وحاول تعطيهم الناس اللي كيبانوا لك محتاجين، وبدا بها الصباح ديالك. de un كتعاونك في الجانب الروحاني وكدي فيها الاجر كبير. de deux شحال زوينة انك تبدا الصباح ديالك وانت عاونتي شي واحد اللي محتاج. cinquième astuce واخر conseil غادي نبارطاجي معكم la team في هاد la vidéo، واخا راه ما كنسخاش بكم كيف العاده، ولكن ملي تبغيو تبداو شي حاجة جديدة حاولوا انكم تبداوها بالسهولة ديالها وبالبساطه ديالها. الا ابليكيتو غير هاد خمسة ديال les astuces في الصباح ديالكم وفي النهار ديالكم، راه غتحسوا بواحد la différence اللي ما يمكنش. اخر conseil كتقول لك: الا درتي هاد ربعه ديال les conseils كاملين بارطاجيت معكم قبل، وخدمتي في النهار ديالك، ولا قريتي في النهار ديالك مزيان، ولا قضيتي داك الغرض اللي كنتي باغي دير في النهار ديالك مزيان، حاول في الاخر ديال النهار تاخذ واحد petite récompense، جازي راسك باش تحاول انك تموتيفا وكتكون satisfait على النهار ديالك، و après كدوز نهار اخر ب énergie جديدة وعارف راسك عاوتاني الا طبقتي داكشي كامل مزيان غادي تاخذ واحد petite récompense اخرى، وانت غادي حتى كتوصل l'objectif final ديالك. la team، ملي كوصل الفيديو ديالنا، واخا ما كنسخاش بكم العشران، ولكن كنتمنى ان شاء الله نكون بارطاجيت معكم بزاف ديال les informations وبزاف بزاف بزاف ديال ال motivation. اهم حاجة كنركز عليها العشران هي la motivation، حيت هي ال premier pas اللي كتخليكم ديروا شي حاجة في حياتكم وتزيدوا لقدام. like like، commentaire زوين، subscribe، ونتلاقاكم ان شاء الله في next video. peace. العشرة راه كنتساو تشيكو انستغرام، راه كنبارطاجي فيه بزاف ديال les concepts اللي بحال هادو وكتزقلوهم.